الاستاذ سيل، وطبعا زملائي واخواني ما عليهم زود. قصيدة علينا تراهنوا، وطبعا كثرة المراهنات السياسية على وحدة هذا الشعب، على الشعب العراقي. موضوع يؤلمك ويأسفك دائما انه السياسيين لما تشوف خطاباتهم، لما نشوف تشنجاتهم، ما تلمسه هو على بالشارع، ما تلمسه من ابناء الشعب العراقي. فبهذا الموضوع قرأت ابيات قليله عن هذا الموضوع، موضوع المراهنات، الفرق بين السياسيين، خطاب السياسي وخطاب الشارع. اقول للبصره اللي يروح تشيله العيون، اللي يجينا للرماد نحطه على الراس. للبصره اللي يروح تشيله العيون، اللي يجينا للرماد نحطه على الراس. اهل الكوته هالملقى ويهلون، الموصل كل فرع بيتلقى عباس. هيك احنا وجميع الناس يدرون، مو للكيف عندنا الخوه للساس. بس من السياسي اللي يسمع يقول العراقيين ناس تذبح الناس. فهذا موضوع مؤلم طبعا. ان شاء الله يا رب الخطاب السياسي يختلف عن الخطاب العراقي. بالتاكيد الشعب العراقي ما يتاثر بهذا الخطاب. واقول علينا تراهنوا وقالوا يموتون، وقالوا كربلة تعوف الرمادي، رادوا نفس ذاك اليوم ينعاد. عندهم حيل جرح الوطن عادي، غشموا وما دروا بالصار من ذيك، لحد الان ينكب عليها. الله الله. شريتك انا بالك لا يبيعوك، انا الما شايل بوجهك عتادي. تمد ايدك لجيرانك يا ابو الخير، وصلهم كل جيارينك مجادي. الله الله. دبي تحلم قبل توصل لبغداد، كانت تشوفها بس بالجرايد. وعندهم شيخ زايد غير الحال، ترى ما كان عندهم قلم زايد. بس ترجع غصب عن اللي يردوك، شمس خير وقمر للناس ضاوي. يا ابن النهرين انت من الله مهيوب، يخسر اللي يريد جفوفك يلاوي. تظل احلى من عندهم لوش ما صار، بدون عمار حتى بلا اضاوي. وام ثمان طوابق بي بلد كان فدوه تروح لام ثمان عراوي. ام ثمان طوابق بي بلد كان فدوه تروح لام ثمان عراوي، لام ثمان عراوي. عراق ومن تقف كلهم يضيعون، لهذا طيحتك دفعه ورشاوي. اقصار ويصل واحدهم للحزام، لحزامك يجي وانت التآوي. نذكر زين كانت كلها حفاي، نذكر زين كانت كلها حفاي. بوقت كان الهوى ببغداد ماوي، بس ترجع غصب عن اللي يضدوك، واذا ما ترد مو اصلك هداوي. وعلى سطح القمر خلهم يطيرون، على سطح القمر خلهم يطيرون. واذا سطح القمر عندنا اللي يساوي، نقدر احنا هم باحساسنا نطير. كل جمعه بوسط مقهى الزهاوي. واذا سطح القمر، واذا سطح القمر عندنا شو يساوي، نقدر احنا هم باحساسنا نطير. كل جمعه بوسط مقهى الزهاوي. الفضاء وكل تطور ذيك البلاد، يعني هنا يدرس بالقهاوي. العلم بالكون جفه وجفه بغداد، بس منين جت هاي اللغاوي؟ يا رب نريد تفرج عالشعب عاد، وهم نريد مو مسؤول واوي. واحد كون حيل يحب العراق، من نربيل كتريتي سماوي. المهم بس العراقيات اذا صار ما يبيع عن جقاير بالعلاوي، ما يبيع عن جقاير بالعلاوي. رائع جدا يا احمد. وحقيقة.